نص ورقة يجيبها. واضح. رياضة واعلام وسياسه، برلسكوني جديد معناتها سليم ريحي. الناس تحكي donc على المؤسسات الاعلامية اللي انت باش تملكها. اولا شريت تونسية ولا ما شريتش؟ شنو شريت تونسيه؟ ما تتشريش التونسيه. Donc صفقة مع التونسية ولا ما فماش؟ قاعدين نتناقشوا طبعا. فما شخص اللي انا ديما نتكلم مؤمن بامكانياته. صحيح هو عنده مشاكل ودخل الحبس على وضعه القديم هذاك القضاء يحكم فيه، ولكن بعد ما تمت مصادرة امواله، وهذا كلام ديما نقول فيه من جديد، عاود عمل قناة وبنى وجاب publicité وعاود عمل وضع جديد، معناها بدون راس مال، بدون وساطة من لا بالاحسن ولا حتى حد. معناها فما امكانيات، وهذيك هي اللي راهنوا عليها في العقول، عقول التوانسة اللي هما قادرين يبدعوا ونفتحوا لهم الفرص والمجال باش يعمل فلوس. خاطر هذه مشكلتي، تعرف شنو انا مشكلتي في تونس؟ كونه التونسي عودوه كونه راهو يعمل فلوس كان السارق. عندك فلوس معناها انت سارق. هي ما نجموش نلوموهم، خاطر برشا من اللي عملوا فلوس عملوها بالقروض، بالسرقة معناها. ولكن فما كي تكون عندك الفرصة في وضع نظيف تنجم تعمل فلوس. سي سليم، انا وضعية التونسي ما تهمنيش، تهمني وضعيتي. معناتها لو كان معناتها اتفقتوا في التونسية باش تطردني ولا لا؟ سؤال. احنا قاعدين في نقاش ما ما تروح على النقاش. انت جاك سامي قال لك مش تخرج؟ لا. هكا هو مالا هذا جزء، هذه حاجة تدل كوني انا ما نتدخلش في التفاصيل، خاطر انا بطبيعتي انت ما تنساش. مشروع اقتصادي. معناها انا ما نحبش كون يسبني وما نحبش كون يظلمني، وانت عملت حاله في ال période هذيك، ولكن ما نتدخلش. معناها موضوع بالنسبة لي انا لتطوير المشهد، المهم التونسية تكون هي الشخصية اللي باش تكون مسؤول عليها شخصية ناجحه. ما نتدخلش في خط تحريري، نحاولوا نحافظوا على مبادئ الاخلاقيات نتاع شعبنا وتونس، واللي معناها هذاك رايي وراي الناس الكل، وكهو الباقي الكل ما عندي.